واش اخوتي خواتاتي، تحياتي لكم. المهم قبل ما نبدا لكم الاخوان، برك على ديك الزائد الا ما دايرهاش، كبس على ديك القليب ودير واحد التعليق يكون محفز الاخوان باش هكا نكملوا مع بعضياتنا. معلومة جديدة كيف العادة على المنتخب الوطني المغربي، اللاعب الشاب الياس اخوماش اللي كيلعب مع نادي فياريال الاسباني. هذا اللاعب هذا كيمثل المنتخب الوطني المغربي في كلتا الحالتين، ولكن كاين واحد الصراع ما بين المدرب وليد الركراكي وايضا زميله عصام الشرعي. واللي ما كيعرفش عصام الشرعي هو المدرب المنتخب الوطني المغربي للفئه اقل من 23 سنة. صراحة الياس اخوماش سواء مثل المنتخب الاولمبي او لا مثل المنتخب الكبير، غادي يمثل في كلتا الحالتين المغرب، ولكن ما كرهناش انه يكون في المعسكر التدريبي اللي غادي يتقام في مارس الشهر القادم ان شاء الله. وبغينا انه يلعب هاد جوج مباريات وديه اللي غادي ياخذهم المنتخب الوطني المغربي.